السلام عليكم، رمضان كريم، إن شاء الله كل عام وأنتم بخير وصحة وسلامة. إن شاء الله اليوم أول أيام رمضان المبارك. اليوم نحضر إن شاء الله الشوربة اللي تتكون من العدس الماش، طبعا سلكته، والبصل والثوم والجزر وفلفل وزيت ومي وشوفان وملح وكاري وكركم. إن شاء الله هسه نخلي الجدرية على النار ونبلش. إن شاء الله هسه نخلي الدهن حسب الرغبة اللي تحبينها. خليت البصل والجزر والدهن، نحمسه شوية خليه يتحمر وبعدين نكمل الشوربة. طبعا هسه جاي يحمس، نخلي الكاري والكركم والملح، نحمسه شوية. هسه نضيف العدس ونضيف الماش، هسه نضيف المي، نضيف المي هسه، المي حسب الرغبة اللي تردينها هنا، وشوية من يفور يستوي العدس واليجانس سوا نضيف الشعرية. طبعا هسه نضيف خاشوقتين شوفان، هاي خاشوقة وهاي الثانية. الشوفان قيمة غذائية كلش زينة، كلش زينة للشوربة وأي طبخة تحبينها، فأنا دائما استعمل الشوفان. هسه في الدقايق إن شاء الله يفور ونضيف الشعرية. طبعا هاي الشوربة جهزت، استوت هسه، شوفوا الجزر مبين بيها. نضيف هسه الشعرية عليها، طبعا دقايق إن شاء الله وتكمل. الفلفل نخليه على الزينة إن شاء الله. طبعا وهاي الشوربة جهزت، ويا ريت تسوونها وتعلقون لي على قناتي وتشتركون على قناتي، وشكرا على كل من علق واشترك على قناتي وسووها وجربوها، كلش طيبة كلش حلوة وبيها شغلات مفيدة للجسم، وهي الكبار والصغار الأطفال إن شاء الله هم يستفادون من عندها بالأكل، فحبيت أنشرها لأن كلش مفيدة، وألف عافية.